السلام عليكم وتحياتي للجميع. الاخوان، كاين بزاف ديال الناس عندهم الصوت ديال الطوموبيل مرتفع، الصوت ديال المحرك كيكون مرتفع. كتوقف حدا الطوموبيل كتسمع الموتور الصوت ديالو مجهد، ال calage مزيان، كلشي مزيان، ولكن الصوت كتحس به مرتفع. مثلا الا وقفت من بعد كتسمع الطوموبيل دايرة en marche. كاين شي طوموبيلات كتسد ال capot كتسدو، غير كتسد ال capot ما كتبقاش تسمع الموتور ديال en marche، ما كيصدعكش، الصوت ديالها calmé. كاينين شي organes كيساهموا في هاد الصداع هذا. شنو هما؟ هما هادو من اهم الاسباب ديال الصوت يكون مرتفع، الصوت ديال الموتور مرتفع بزاف. هما هادو les poussoirs وهادو les doigts des poussoirs. هما هادو. شنو كيوقع لهم هادو؟ ما كيبقاوش يعمروا الزيت. فيهم واحد ال clapet لداخل، واحد ال clapet فيهم لداخل هنا، كتولي كتفوتي الزيت، كيبقاو دائما خاويين هاد les poussoirs هادو. شحال كيضربوا الاخوان؟ تا هما كيضربوا واحد ال kilométrage وكيتبدلوا هادو على حسب الزيت اللي كنتي كدير. اللي ما كنتيش كدير زيت مزيانه، هادو راه ما يضربوش ال kilométrage بزاف هاد les poussoirs هادو. وهادو حتى هما هاد l'ornement، هادو l'ornement des poussoirs. هاد l'ornement هادي اللي كدور الوسط، انا كندورها بصبعي، هادي كيولي فيها les jeux وكتولي تسمع الطقطيق، الصوت ديال الموتور من البعد تسمع الطوموبيل. دابا حاليا بزاف ديال الناس كتوقع مع هاد القضيه، كيكون بعيد كيسمع الطوموبيل دايرة en marche، الصوت ديالها مرتفع، القرقير والترخريخ وحتى الدخان، كيكون الدخان لور. les soupapes ما كيسدوش مزيان اولا ما كيحلوش مزيان، هكا كيكون الحريق ما كيكونش مزيان. سببهم هاد les poussoirs، هاد les doigts وهادو. في طوموبيلات اخرين ما كيكونوش فيهم هادو، كيكون réglage soupapes. هاد les soupapes هادو كيخصنا نريغلوهم، كيكون فيهم واحد ال vis خصنا نريغلوه. كاين اللي كتكون فيه خصنا نديرو فيه 15، كاين اللي كتكون فيها 20، على حسب l'essence ولا مازوت الطوموبيل. هادو لا، هادو كيريغليو بوحدهم، هادو poussoirs hydrauliques كيريغلو بوحدهم. فاش كتضرب الطوموبيل مثلا 200 الف ولا، ما كيبقاش الصوت ديال الموتور هو هذاك. اش كنقولوا؟ كنقولوا واحد قال الموتور ضرب kilométrage ولا الصوت ديالو مسموع. لا يا اخي، الصوت ديالو ما مسموعش. هاد les poussoirs نهالكم، ما بقاوش خدامين هادو. شنو خصك دير؟ خصك تبدلهم. كيتبدلوا على كل 200 الف. الا بغيتي الصوت ديال الموتور يبقى صاقل ما كتسمعوش، تسد ال capot ما تسمعش الموتور ديال en marche. وانا مأكد بزاف ديال الناس كيعانيو من هاد القضية هادي. في الفيديو اللي في story لحت قلنا الا كنا حلينا هادو خصنا نخويوهم، ضروري يتخواو هادو، يتخواو عاد يركبوا، ما يركبوش عامرين بحال ما كيوليو يبوجيو. تورك عليها بصبعك تولي تبوجي. ها انت شي كندير هادي كتبوجي، كنورك عليها بصبعي تكون كتحرك. الا ركبناهم هما ما خاوينش، ما درناش ليهم ال vidange، الا ما ولاوش كيتحركوا، خوينا منهم الزيت وركبناهم وديمارينا الطوموبيل، ما ديماريش. الاخوان، كنهضر مع الناس المبتدئين في الحرفه، بحال شي موتور فيه poussoirs ضروري تخويهم. خويهم، قلب هاد l'ornement هادو واش فيهم les jeux، هاد les doigts واش فيهم les jeux. الا ما كانش فيهم ال jeu ركبهم، كان فيهم ال jeu بدلهم. راه كيتباعوا kit complet هادو، كاين اللي فيها 8، كاين اللي فيها 16، على حسب الموتور واش V6 ولا 1.6 ولا على حسب. اللي ما فيهاش هادو كتريقل ليها les soupapes، هاد les soupapes كتريقلهم. كانت مازوت، ال soupape ديال l'échappement كتعطيه 25، كانت essence كتعطيه 20 ولا 15. كذلك ال admission كيكون soupape admission، soupape échappement. ال admission خلوه مزير شويه، ضروري يبقى مزير شويه. والزيت الاخوان كيلعب دور كبير في هادو. الزيت كيلعب دور كبير، ماشي زيت مزيانه ولا ما مزياناش، راه ممكن دير زيت مزيانه ولكن غتضرب بها اكثر من العدد ديالها. الا عطلتي عليهم الزيت راه ما يضربوش ليك بزاف. يعني خصنا ضروري نديرو زيت مزيانه، وعلى حسب الطوموبيله. الا كانت جديدة يلا ضاربه مثلا 50,000 ولا 60,000، راه ماشي هي نفس الزيت اللي غادي دير الطوموبيل ضاربه 100,000 و160,000، ضروري الارقام كيتختلفوا. طوموبيله جديدة ضاربه 60,000 مثلا. راه كنديرو لها 5 30. الا كانت ضاربه يلاه 20,000 كنديرو لها 0 30. كتفوت 100,000، كتبدا في 100,000 والفوق في 5 30 وغادا توصل 5 40. وهادو الاخوان فاش تكونوا حالين الموتور مبتدئين، هاد la pipe الصغار اللي كيبانوا لكم هنا ضروري نسيفليهم، خصوصا لا حيدنا ال culasse ورجعنا. هادو نضربوهم بالبرد مزيان، نضربوهم بالبرد هنا حتى يخرج من هاد la pipe الصغار، وهنا كيساهموا في ال graissage، حركة الزيت، كيساهموا في حركة الزيت ديال المحرك. هادو كاين اللي كيحل وكيركب كينتبهش بحال هاد الامور هادو، كيولي عندك مشكل ديال ال coulage. هاد la pipe هادو كاملين نضربوهم نسيفليهم مزيان بالبرد وما ديرش coulage. كيكون واحد les jointures كيركبو هنا، ما نكثروش ليهم coulage بزاف، تقدر تسد لينا هاد العيون هادو، فهمتيني؟ ندير واحد شوية شوية هنا، هادو كاملين نسيفليهم، ما نكثروش ال coulage بزاف حتى في ال château. البلايص ديال l'injecteur ات هادو نضربوهم بالبرد نسيفليهم مزيان، هكا تما درتي خدمة مزيانه، ما يكونش عندك la fuite. كاين اللي كيمونطي شي موتور كيولي كامل كيسيل، قلب la chaîne courroie فليها مزيان، ونحل ال catalyseur نقية. هاد ال catalyseur هذا نحلو تا هو نقية، كتكون حال حال ديك الساعة كتحل كتنقي كلشي. هذا ضروري يتنقى الاخوان كنا حالين ال culasse، حيت راه كيتخنق، خصوصا الا حلينا مشكل ديال الاختناق ديال l'admission ولا شي حاجة، حتى هذا نقيوه معنا. علاش كيكون حالو حالو رقدو، راه كاينين les produits اللي كينقيو ال catalyseur من الوسخ، كيكون bloqué وكتبيت فيه واحد produit ات راه كاينين كيتباعو، كاين بزاف ديال الماركات، تبيتو تما الصباح غتلقاه منقي. وهذا تا هو كيساهم في ال consommation، الا كان مخنوق راه تكونسومي ديك الطوموبيل. admission الا كان مخنوق ما تيريش وما ديماريش، هذا الا كان مخنوق تكونسومي وما تيريش، كيكون الاستهلاك ديال الغازوال بزاف، من الاحسن يتنقى. turbo راه مزيان، ما كيموتش في هذا الموتور هذا، هذا الموتور ما كيموتش فيه التيربو نهائيا، قليل فين جا عندي شي حد كيتشكى من هذا ال turbo. ال tuyau مركبو تا هو تنسيف ليه بالبرد. هذا علاش تيربو في الرونو مثلا الموتور ديالها مزيان، ولكن المشكل ديال التيربو كيموت، حتى السائق كيلعب دور، السائق ديالها كيلعب دور. هذا فيه واحد الخزان ديال الزيت، التيربو كتسكت الطوموبيل وكيبقى عامر بالزيت، يعني فاش كتسكت مثلا كتكون جايب 120 ولا 160 في l'autoroute، كتوقف في شي station مثلا، كتوقف كتسكت، ياك الموتور سكت، هاد la turbine اللي هنا، هاد la turbine كتبقى تدور، هاد الفرفار ها كتبقى تدور بلا زيت. الا بقات كتدور بلا زيت تيربو كيتضرب. وهادو اهم الاسباب اللي كيضربوا التيربو. يعني الا جيت وقفت نخليها en marche واحد شوية عاد نسكت باش التيربو ينقص الدوران ديالو على حسب الدوران ديال المحرك، ماشي غنجي نوقف نسكت اولا نديماري نزيد مازال التيربو ما تكريساش، ما طلعش ليه الزيت. هاد التيربو هذا كيبقى مخزن الزيت، يعني واخا تسكت كيبقى يدور بالزيت ديال التيبي. وهاد الموتور هذا 1.6 كيكون في الفورد فيستا، بارتنير، بيرلينغو. هذا ما كان الاخوان، ولا شفتوا الفيديوهات فين فائدة تقدر تنفع الناس خدامين في هذا المجال بارطاجيوهم. تحياتي لكم.